الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق لنكفر ما أوحي إلينا ورسلنا مع القوم الصالحين فأتابعهم الله بما قالوا جنات تجري من النار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. كفروا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. حرموا الطيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي خلقكم لا إله إلا الله. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام من ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. أطيعوا الله ورسوله واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا لا يبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد حرم فمن قاتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قاتل من النعم يحكم به ذوي عدل منكم هديا بالغ الكعبة وكفارته إطعام مساكين وعدل ذلك صياما لذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. وحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسجارة حرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. يعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وتكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجب كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم ما ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها ويقاموا أقوى إيمان بعد إيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قال لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب إذ قال الله يا عيسى ابن مريم وعلى وجهك الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس بالحق إن كنت فقد علمت ولو جعلناه ملكا
ما يكفر ولله فاطر السماوات والارض يطمع ولا يطمع عنه قل اني امرت ان اكون من افضل من السماوات قل اغير الله يتخذ ولله فاطر السماوات والارض يطمع ولا يطمع عنه قل اني امرت ان اكون افضل من السماوات عين يصبح عليه يومئذ فقال الرحيم وذلك الفوز المبين وان يمسك سواه بهدى فلا تكبر له الا هو وان يمسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القائد فوق عباده وهو الحكيم الخبير قل اي شيء اكبر شهاده قل الله شهيد بيني وبينكم ووحي الي هذا القران لانذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول الذين أشركوا إن شركاءكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكونوا تشهدون إلا قالوا والله ربنا ما كنا مشركين قولوا كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمعون وجعلنا على قلوبهم فانظروا بالله لا يتبع حتى إذا جاءوا فإذا كنتم على إلا أصابوا الله أكبر الله أكبر
الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعلى والديكم ولا ضالين وما خلقناكم خلق الذين خلقكم ما خلقنا كبرا ويريكم ما نضانا شفعاءكم الذين زعمتم أنهم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم شركاء فتقبلوا قولهم بما تشركون إن الله خالق الحق والنوى يخرج الحج من البدن ويخرج البدن من الحج ذلك القوم المتقون خالق الإصباح والجمال إذا تعلم الشمس والقمر ذلك تأخذون من اليقين وهو الذي جعل لكم النجوم الكافر تأخذون من البر والبحر قال فصل الآيات لكم يعبدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين وهو الذي أرسل لكم معروفة ومن تعالى هو الذي أنشأكم نفسا واحدة فاستقروا مستودعه خلق الطيرات والطيور وهو الذي أنزل السماء ماء فأخرج به في بحر قابل يخرج الأرض متواصلا ومن المغرب إلى الطلع يأتي أخوان وضاكم للناس بالأعناب والزيتون والزيت والرمان يتبعون المتشابه وقولوا لا تمنينا أكبر ونحن إن في ذلك الآيات للمؤمنين وجعلوا لله شركاء من خلقهم وخلقوا له من أولاد بيان سبحانه وتعالى عما يشركون وجعل السماوات والأرض كل واد والكل واحدا وخلق كل شيء بشمس عليه ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق الإسلام وهو على كل شيء وهو اللطيف الخبير قال إن أحسن الله يرزقكم من أرض فرقة كثير من أنفسها فيها ما لكم قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فليؤمن لم يتغير ما نعلم به وكذلك نصدق الآيات وليقول ترسل برسله وقل يعلمون تلك ما أوتيتم من الآيات وقاعد المشركين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو أعلم بالمفسدين
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كسبوا يا معشر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل لا أجد ما أوحي إليكم محرما على أزواجكم يمنعونه إلا أن يكون بينكم ولدا مجروحا أو لحم خنزير كالمولد من عقب فلعل بغير الله فمن يولد بين بعد ولا عجل فإن الله رحيم. وعلى الذين هادوا حكمنا من الذين يوفوا به ومن البابار وعلى الذين هادوا حكمنا كل ذي ذكر ومن البابار يتغنى حكمنا عليهم شروطهما إلا ما أحسنتم مع الآيات أو ما اختلفت بأمر ذلك تزيد خير من الفارقين فإن ذكروا فمفرقة بمكة ولا ينتصروا على المجرمين سيقول الذين اشركوا لو شاء الله ما شركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء ذلك كالذين الذين يقولون حتى لا تخرجنا لنا الذين من الذين فتخرجوا لنا يتبعون إلا الظالمين إلا تكذبون قل فلله الملك الغالب ولو شاء لنعبد غيره قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تشهد عن أنواع الذين يتقون والذين لا يتقون والذين يعبدون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم ولا تشركوا به شيئا قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقربوا أولادكم إلا نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما باطن ولا تأكلوا النفس التي حمل الله إلا بالحق ذلك وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال الذي يأكل حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالميزان فليس نفس الله تعالى أوفوا الكيل والميزان بالميزان فليس نفس الله تعالى إذا كنتم تعدلون والمنزل وبهذه الله أوفوا ذلك وصاكم لعلكم تذكرون وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلك وصاكم به لعلكم تتقون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم أرنا مثلنا قول على الذي أحسن ربك لكل شيء ولم تكن لعله بقول وهذا
الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين كفروا دينهم وقالوا شيعا لم يكن شيء إنما أمرهم إلى الله ولكن ما يعملون وهو جعل الحسنة على وجه الخالق وهو جعل السيئة فلا يجوز ذلك لهم لا يعلمون إلا لا يعلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا وليا وملة غير حنيفا ما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين قل أغير الله يبغي ربا ورب كل شيء ولا تكن كل نفس إلا عليها ولا تكن وزن أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعل الخلائق من أجل الأرواح بالموت وجعل لكم جنة فيها وأجل ربنا جل العقاب فإنه له القول الحكيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا عليه اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم تقبل منا صلاة التراويح وعلى المسلمين صلى الله تعالى على سيدنا ولعبده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه